هاي امي البارحة قالت لي اقول لك ما تروح تجيب لنا لبن مدخن من الاسواق. رحت للاسواق، السلام عليكم، ما يجاوب، لبسني. الله يساعدك، لبسني. حج عندك لبن؟ لبسني. هو اسمر ومعضل عضلاته. قلت عم شحكي هذا يقتلني، خلي يولي، خلي اروح افتر بالبرادات وانا ادور. بهالاثناء انا وادور بالبرادات اجت وحده حلوة الشكشك، اظنها دكتورة محاميه هيك. المهم قالت له مساء الخير، قال اهلا وسهلا، مساء النور، اشرقتي وانورتي، تفضلي. قالت له عندك رصيد ابو الخمسة؟ قالها لا والله ما عندي رصيد، بس اعطيني رقمك وانا احول لك اياه تحويل. بهاي الاثناء جاي ترد للرقم، انا سحبت موبايلي، كتبت على صفحة، سجلت الرقم مالتها، طلعت برا خابرت، قلت لها الو وياك ابو الاسواق. اتان هذا القندره ابن القندره يطلع من الاسواق، اريد اتعرف عليك، عجبتيني الشقين شق. البنية طلعت عندها عرف بالعصائب، والحد الان ابو الاسواق معزل صار له اسبوع، مكتوب مطلوب عشائريا، مطلوب دين.